سلام الدراري، في هذا الفيديو هذا غادي نهضروا على لي ريغل ديال بيوش. هاد لي ريغل ديال بيوش وقتاش كنستعملوهم؟ مين كنبغيو نحسبوا الانتيغرال ديال دي فراكسيون اون فراكسيون راسيونيل، وديك الفراكسيون راسيونيل تيكون فيها السينوس الكوسينوس طونجونت. كيكون عندنا بولينوم على بولينوم، خاصنا نحسبوا الانتيغرال ديالهم. ديك الانتيغرال غالبا كتكون ما فيها ما يتشاف، راه ما تعرف من دوز ليها. وشكون اللي كينفعنا هما هاد لي ريغل دو بيوش، كيعطيونا شنو هو الشونجمون دو فاريابل اديكوا اللي يصلح لينا في ديك شنو كيقولوا لنا هاد لي ريغل دو بيوش. كنشدو هاد الفراكسيون ديال السينوس والكوسينوس والطونجونت بالدي تي ديالها، تنوضعوها هي بي دو تي ياك. وكنبقاو نتيستيو كنشوفو وقتاش كتكون عندنا وحده من هادو فيريفي. الا كان عندنا بي ليماج ديال موان تي ايكال بي دو تي، يعني بي انفاريون باغ موان تي، راه كنوضعو بي دو تي هو الكوسينوس ديال تي، لان الكوسينوس هو اللي تيفيريفي هاد البروبريتي. الكوسينوس راه بي كوسينوس موان اكس على ايكال كوسينوس اكس، بيان سور على الانترفال داكشي ما ندخلوش فيه. ومين تكون عندنا بي ديال ليماج ديال بي موان تي ايكال بي دو تي، تنوضعو شونجمون دو فاريابل هو اي دو تي ايكال سينوس دو تي. ومين كتكون بي ديال بي بلس تي ايكال بي دو تي، اي دو تي كنوضعو هي طونجون ديال تي. هادو هما لي شونجمون دو فاريابل. كل شونجمون كنديروه في الحاله ديالو. مين تعطاك شي اكزامبل بحال هكا كنبقاو نتيستيو، كنحسبوا بي ديال موان دو تي. و اتونسيون راه خصك تاخذ الفونكسيون كامله بالدي تي ديالها، بالدي تي ديالها، لان الا كنتي هنايا تحسب موان تي راه غادي تعطيك واحد الموا، ولا ما دخلتيش داك الموا راه غادي تمشي زارك. دونك بشويه عليك غادي توضع هاد الفونكسيون كامله وغادي تيستي. غتحسب ليماج ديال موان دو تي، الا لقيتيها كتساوي ديال تي راه مزيان غادي تخدم بالكوسينوس. غتحسب ليماج ديال بي موان تي، الا لقيتيها هي بي دو تي غادي توضع سينوس دو تي هو الشونجمون دو فاريابل اللي غادي يخدم لك. وإلا كانت بي بلس تي ايكال بي دو تي غادي تخدم بالطونجونت. وإلا كانت حتى وحده ما خدامه هنايا غادي نوضعو واحد الشونجمون فاريابل واحد اخر اللي هو طونجونت ديال تي سور دو. هاد طونجونت تي سور دو غادي نوقفو عليه مزيان. هذا من بعد غادي نديرو عليه واحد السيري ديال 4 5 د الفيديوهات، غادي نخدمو بزاف ديال لي زيكزامبل لان فيه ما يدار. دونك عقلوا لي عافاكم غير على هاد لي 3 كا هادو. غادي ناخذ واحد ليكزامبل غادي نخدمو عليه. غادي نبداو بهادي واحد لانتيغرال اللي كلاسيك بزاف كتلقاوها في كاع الكتوبه ديال لاناليز. عندنا لانتيغرال ديال دي اكس على سينوس دو اكس. شنو هي ليطاب الاولى اللي تنديرو؟ كنوضعو اف دو اكس ايكال لهاد لا فونكسيون كامله دي دو اكس ايكال دي دو اكس سور سينوس دو اكس. غادي نحسب اف ديال موان اكس، غادي نشوفها واش غنلقى هي اف دو اكس هي دي ديال موان اكس على سينوس ديال موان اكس. لا دي ديال موان اكس هي موان دي دو اكس، والسينوس راه امبير غادي تخرج لينا داك الموان. دونك هي دي اكس على سينوس دو اكس اللي هي اف دو اكس، اف دو اكس بارون. دونك شنو هو الشونجمون دو فاريابل اللي غادي نخدمو في هاد الحاله هادي؟ هو u de x égale cosinus de x. Donc du هي la dérivée du par rapport à dx هي moins sinus de x dx. وغادي نعوض هنايا هادي dx على sinus de x. دونك باش تبان عندي du هنايا خصني نضرب في moins sinus de x، moins sinus de x dx، ولتحت تولي عندي moins sinus carré x. هاد moins sinus x dx هي du على moins، و sinus carré راه هو 1 moins cosinus carré، و الكوسينوس هو u au carré moins 1 sur u au carré. و بيان سور هنايا راه ملي يعطيوك لي بورن راه غادي تبدل حتى لي بورن، لان هنايا راه خدامين ب x. غادي تشوف من كيكون x ايكال باغ اكزومبل هنايا شنو غادي نديرو، زيرو نحيدو مثلا على شي لعيبه، غادي تشوف تحسب ليماج ديالها وغادي تبدل حتى لي بورن. انا لوبجيكتيف ديالي هو تفهمو وتعرفو هاد لي شونجمون ديال الفاريابل، ومن بعد راه غادي نحسبو داكشي
comme il faut. هذه هي l'intégrale ديال دي U على U au carré moins 1. وهذه هي l'intégrale ديال دي U على 1 moins U fois 1 plus U. هذه غادي نديرو ليها décomposition en éléments simples. عندنا 1 sur 1 moins U sur 1 plus U. كنتو شفتو في الكور ديال لاجبر ديال الاس ا غادي تكتبها على شكل واحد الريال على 1 موان U بلس بي على 1 بلس U. وباش نديتيرميني هاد ا هادي كنضرب في هاد ليكسبرسيون اللي عندي في الدينوميناتور وكنعوض بداك ليليمون اللي غادي انولي لينا هادي باش تمشي لينا ديك بي. دونك باش نلقى ا شنو غادي ندير؟ غادي نضرب في 1 موان U وغادي نعوض U ب 1. هنايا الا ضربت في 1 موان U هادي غتبقى ليا 1 بلس U. هنايا تعطيني ا بلس بي ومن نعوض U بواحد هادي غادي تمشي ليا غتبقى ليا هنايا ا ايكال 1 سور 2. دابا نشوفو بي نفس الميثود. بي غادي نضربو في 1 بلس U وغادي نعوضو U بموان 1. دونك هنا نضرب في 1 بلس U غادي تعطيني 1 موان U على 1 sur 2 1 plus U على 1 moins U وهنايا plus B. ياك وقلنا باش نعوضو U égale moins 1. دونك B حتى هي غادي égale à 1 sur 2. دابا خصني نانتيغري بارابور ل DU. هي الا شفتو لي فيديو الاولى اللي درت راه كنا خدمنا على هاد ليكزامبل هذا كنا تريتيناه بوحدو في الاول. هنايا لقينا بان الانتيغرال ديال دي U على 1 موان U او كاري ياك هي 1 sur 2 دي U على 1 موان U بلس 1 sur 2 الانتيغرال ديال دي U على 1 بلس U. هذه هي 1 sur 2 moins 2 وهنايا الموان اللي غيكون هنايا هي 1 moins U بريم على 1 moins U دي U plus 1 sur 2 l'intégrale ديال 1 plus U بريم sur 1 plus U دي U. هادي علاش؟ لأن باغي نستعمل بأن الانتيغرال ديال F بريم sur F هي ال ln ديال F. ولكن باش نستعمل هادي راه خصني نبين لا ديريفي الفوق. خاصني نكتبها على الشكل ديال اف بريم على اف باش نقول ln ديال لا فالور ابسولي ديال اف. كناخذ لا فالور ابسولي لان ln ديفيني سور 0 بلس لانفيني 0 و 1. دونك هنايا غادي تعطيني موان 1 سور 2 ln ديال 1 موان U بلس 1 سور 2 ln ديال 1 بلس U. وغادي نعوض هي 1 سور 2 ln قلنا U وضعناها هي كوسينوس 1 بلس كوسينوس اكس moins 1 sur 2 ln ديال A moins cosinus x. غادي نشوفو ليكزامبل الثاني الانتيغرال ديال 1 بلس كوسينوس x طونجونت x دي x. هنايا ما درتش لي بورد يعني بحال نعطيوها لا بريميتيف ديال هاد لا فونكسيون هادي وقلنا لي نستعملو لا ريغل ديال بيوش. هنايا المهم ما تتبانلكش شونجمون فاريابل اللي غادي يخدم ليك مي كتاخد واحد 30 سكوند كتفيريفي باش تلقى الشونجمون اللي غادي يسلكك. هنايا كما قلنا كنوضعو اف دو اكس كناخد هاد ليكسبرسيون كامله بالدي اكس اللي في الانتيغرال هي 1 بلس كوسينوس اكس طونجونت اكس دي اكس. غادي نحسب اف ديال موان اكس هي 1 بلس كوسينوس موان اكس فوا طونجونت موان اكس دي موان اكس. طونجونت موان اكس راه هي طونجونت ديال اكس هي السينوس ديال موان اكس على كوسينوس اكس هي موان السينوس غادي تخرج داك الموان دونك هي موان طونجونت ديال اكس. هنايا هي 1 بلس كوسينوس ديال اكس لان كوسينوس ديال موان اكس هو كوسينوس اكس فوا طونجونت اكس دي اكس.
دونك هي اف دو اكس. دونك غادي نديرو لو ميم شونجمون دو فاريابل u ايكال كوسينوس ولا تي u ايكال كوسينوس اكس. دونك دي يو هي موان سينوس اكس دي اكس. غادي نعوض هنايا، ومن يعطيوني لي بورن ما تنساوش الدراري خاصكم تبدلو حتى لي بورن. غادي دابا نعاود نديرو دي فيديو دي بيان ديطايي، غادي نحسبو لي زانتيغرال كوم il faut بلي بورن وكلشي. هنايا عندي 1 بلس كوسينوس. كوسينوس غادي نعوضو ب u هي 1 بلس u. وي هنايا طونجونت اكس دي اكس. وي هنايا غادي نقسم على كوسينوس اكس، وكوسينوس اكس اللي غنقسم عليه هنايا هو u. دونك هادي غتعطيك موان طونجونت اكس دي اكس. دونك هي دي u على u، وخاص واحد الموان هي موان 1 sur u plus 1 du. وغادي نانتيغريها هي ان ديال u plus u، وهنايا بيان سور بلا بورن هي ان ديال كوسينوس اكس بلس كوسينوس اكس. غادي نحاولوا ان شاء الله نكملوا هذا الشيء مزيان. غادي نشوفوا اون ديتاي دوطر اكزامبل، غادي نخدموا عليه على هذا الشيء مزيان ان شاء الله.